انتم الخوت، شوفوا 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 كي جا تيخلطوا زعما بحال اللي هو اللي مصايبه. جا السطل نيشان الخوت. ها انتم مولفاش ندير هاد السطل كامل. انا وجهك ندخلوا به الحمام د العيالات. واو بغيتش تدخل حمام العيالات، باغي تدخل حمام العيالات. عاد سرات معايا. سلام بنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. كما تشوفوا بغيت نشارك معكم طريقتي في السفوف. تقولوا سكينة اش كدير؟ المهم هنايا راه عندي القوام غادي نطحنو. شفتوا شاد المولينكس حدايا داك الكاس ديالها. ايوا اول حاجة بديت هو بجنجلان كما تشوفوا. راه شفتوا كما شفتوا البارح راه ديتو الفران، حمرتهم انايا في الفران ديال الزنقة اللي حدا فران الزنقة. دي غير فران الزنقة وتهنى، زعما تيجي ساهل احسن ما تبقى هي تحمر وتعذب وداك الشيء. انا مع متقلد واحد العام كنت حمرت كلشي، حمرت غير راسي في الدار، ولكن هذا العام اختي مع الحماله وداك الشيء قلت غنبقى نديريه بحال هكا صافي. كما تشوفوا انا بديت بجنجلان. الجنجلان راه غسلته ونقيته قبل بليلة، زعما غسلته ونقيته وخليته تيتسقطر النهار الليلة كاملة، ولا غد ليه في الصباح هو وكاوكاو واللوز. كاوكاو واحد البنت سولاتني قالت لي واش نقيتي ولا لا، خديتو هكاك بلا قشور، راه تيتباع كاوكاو بلا قشور. ها انتم كما تشوفوا راه طحنت هذاك الجنجلان كامل. دابا غادي نبداو في كاوكاو. ها هو كاوكاو بلا قشور شريته انا بحال هكا، غسلته وتا هو باش بات الليلة كاملة تيتسقطر. وفي الصباح درت له الزيت، درت له الزيت وديته الفران تيجي بحال اللي مقلي. درت له دهنته انا بالزيت ودخلوا ليا الفران. سمعتوني صافي. وغادي تبقاو تطحنوا، ولكن شوفوا غادي تطحنوا كلشي، ماشي كلشي تطحنوه، شي تطحنوه مزيان، شي تخليوه مهرمش باش يجي شوية ديال الهرمشه. المهم اغلبية تطحنوه مزيان، وكاين اللي تخليوه فهمتوا تخليو شوية مهرمش. شوف التجدين تا هو تيشوف الكاميرا وتيحماق تا هو. حكيم راه مشى ينعس، وانايا قلت نحيد عليا هاد السفوف الخوت، فهمتوني، نحيد عليا، قلت نحيد عليا هادشي قبل ما نولد وصافي. وبديت تنطحن الخوت راسي كما تشوفوا. ناري تجدين حمقني، قلت له حيد انا ريح فقصوني. كما قلت لكم هنا هو كاوكاو دابا تنطحنو، ولكن شي نطحنو مزيان، شي غنخليه شوية مهرمش. ايوا صافي راه نتوما عارفين بلا ما نقول لكم. واللوز تا هو قلت لكم غير غسلته، تا هو غسلته مزيان. كنت مولفه داك العام فسختو وقليتو، ولكن هاد العام اختي غنبقى نديريه بحال هكا، حيت هذا اصلا ماشي داك المر. ها هو اللوز دابا ساليت اللوز ساليت كاوكاو وجنجلان طحنتهم. ها هما تشوفوا دابا اللوز خديت كيلو ونص وقيله خديت اللوز. كما تشوفوا تا هو غادي نبدا نطحن فيه. راه عرفتو جا زوين، اقسم بالله راه جا السفوف واعر بلا ما نشكر لكم. هانتوما تشوفوا في الاخر كيفاش جا. دابا صافي تا اللوز غنبدا نطحنو، شي نطحنو مزيان، شي نخليه مهرمش باش يجي شوية صافي. هكاك درتو بقشور وراه غسلتو مزيان، عرفتو غسلتو شي 4 المرات ولا 5، بقيت نشلو نعاودو نشلو نعاودو وصافي. وخليتو تيتسقطر. وتا هو في الصباح كلشي ديت له الطحين وديت اللوز وكاوكاو كلشي حمروا ليا وتهنيت والله. داك العام كنت بقيت حمرت راسي. ايوا كما تشوفوا انا عندي الشوفان. كاين اللي اول مرة ما كاين اللي ما تيديرش الشوفان، ولكن تا هو تيجي زوين تيجي صحي. كاين اللي ما تيديروش، ولكن راه اختي الا بغيتي ديري، الا بغيتي ما ديريش. انا تنبغي ندير الشوفان. تا هو حمرتو غير راسي في المقله صراحة. تديري مقيله فيها شوية الزبدة تتدوب، تديري الشوفان تتقيت هكا ديه وتجيبيه وصافي. تا هو طحنتو قلت باش يجي صحي باش المهم انا مولفه حيت داك العام درت فيه الشوفان جا زوين، حتى هاد العام درتو. والشوفان راه صحي كما تتعرفوا، سمعتوني، حيت الشوفان صحي. حيت واحد البنت كتبت لي في التعليق اول مرة نشوف الشوفان في الصفوف. ها انت اختي، ها انت لما اول مرة تشوفيه ها انت شتيه اختي. راه شنو ما بغيتي تديري في الصفوف. مو انا تنديري الشوفان، تندير عادي الشوفان اللي تنزيدو زعما صافي. وهنا عندي كما تشوفوا حبه حلاوة والنافع، راه النافع هو الخضر، وحبه حلاوة هي ديك القهويه. المهم النافع وحبه حلاوة راه ما تتغسلوش، غير تتنقيو، حيت الا غسلتوه شنو ما يبقى فيه والو، شنو يمشي له داك الجهد وداك. تتنقيوه مزيان وتتغربلوه، راه ما تتغسلوش، ما تيتغسلش اللوز وداك الشيء تيتغسل، اما النافع وحبه حلاوة ما تيتغسلوش. نقيتو مزيان وداك الشيء. وكيفاش درت له؟ تندير انا مقلة سخونة، ماشي مقلة تنسخنها مزيان وتنحيدها من البوطه وتنديها وتنجيبها فيهم بحال اللي تنصهدهم، اما راه ما تتحمريه ما والو، هو صافي تتصهديه بحال هكا في المقله وصافي. كما تتشوفوا هنايا راه النافع خدامه تنطحن في النافع وتنغربلو. المهم لا طحنوه غادي تغربلوه، شفتوا ها نتوما غربتو 2 مرات ها نتوما وصافي. داكشي اللي تيبقى تتلوحوه. صافي. هانتوما كما تتشوفوا دابا تنطحن في حبه حلاوة والنافع حتى هما كذلك نفس الطريقة. وهانتوما معايا. هانتوما الخوت شوفوا هانتوما. انا الخوت بوحديتي اختكم سكينة. هانتوما الخوت شوفوا هانتوما دابا شنو كديري دابا؟ حيت تنغربلو دابا، حيت تحمرت شو كيتكركب الخوت، تنغربلو باش نحيد هاد المكركب. هانتوما هذا راه الطحين اخوتي محمر، ها هو اللي كيبان لكم. وهذا شنو هنايا؟ هنا كلشي مطحون، كلشي لوز كاوكاو ياك. هو راه شفتهم راه يكونوا شافوني كنت ياك. وانتم باش تقولوا ما حادقاش، ها هي راه ناضيه كتقاتل مسكينه. هي فين النقير يخ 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 عليك انت. بحال صوبات لينا الصاروخ. سير سير هادشي راه نصوبو انا غير بالضحك، نصوب شي حاجة انا شي هذا انا نصوبو غير بالضحك. هادشي سير سير بعد مني. شي مصوبه لنا السطل بحال مصوبه لنا برميل ديال السفوف. كاين اللي كاع ما تيصايبو انا ما فراسكش. ياك وانت راه عارفه علاش صوبتي، كون ما كنتيش هتولدي كاع ما تصاوب. ما الله يعطينا وجهك. ما صايبتيش العام اللي فات. الله يعطينا وجهك ندخلو به الحمام د العيالات. واو بغيتي تدخل الحمام العيالات، باغي تدخل الحمام العيالات. عاد سرات معايا قال لي. المهم هانتوما الخوت هاد السالي التغربيل هذا، وغادي نديرو هادشي كامل في البانيو. وعاد ديك الساعة خلط جلط خلط جلط خلط جلط. صوروا لهم مراحل. مالك بزاز ولا شنو؟ بزاز ما غاديش. المهم الخوت انا نمشي بسلامه عليكم، يلا خليكم قالت لك كتصور معاكم وصافي. تعاوني. ها انتم شوفوا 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 تبارك الله. ها لقامه. ها انتم الخوت هذه كلشي هنايا طاحناه، كلشي مخلطاه هنا. ها انتم الخوت دابا غادي نديرو، دابا بقات نخلطو حتى تجيب بلا تخلط بعدا داك القهوة. تخلطو انا تخلطو انت، انا نعاونك. تعاوني يا انتوما. حيد هو راجلي تيعاوني. ايوا بنتي لي عرفتي شحال مسكينه ضربات. هادشي كلشي طحنتو انا اللي غسلتو. قلت لك نديوهم عند داك السيد وما بغيتش، ما بغاش. قلت له صافي نطحنوها لراسي، خرجت ما نعرف تيكون عندهم داكشي نقي. تبارك الله ريحه هادشي عاطي بصح والله العظيم. ها انتم الخوت مازال عاد ندير الزيت والسكر. الخوت عرفتي الصوبات هي هكا بزايد، حيت راه دارت بحساب ان شاء الله من التفك وداك الشيء. يجيو عندنا واللي جات بغات تدوق منه مرحبا بها. بغات تدوق من الصفوف ديالي. حاكم راه يدو نقية راه مغسوله كيتوضا الجامع كاع. يلا انتم مع سن ندير نمشي نجيب السكر وداك الشيء نقاد. هي ديال الخوت المسكه الحرة، هذه اخر حاجة بقات. نديرها مع شوية السكر وغادي نطحنها هنا الخوت. شوفوا اختكم مسكينه، بغيت انا نزوق به حرقته. عرفتي شنو، جيت البيت مشيت رجعت لقيتو تحرق. راه الزيت هذيك راه تحرق ليا بالزربه، بغيت نزوق به من الفوق ساعة. خلي هذاك عرفتي شنو ندير ليه، غادي نطحنوه في هذاك الراس وناكلو. دير مع الزيت، ناكلوه بمعلقه بلديه، ناكلوه بمعلقه. ايوا خصك الزيت بلدي. ها انتم الخوت انا نطحنو انا معاكم. ها انتم الخوت ها هو حكيم تيحرك هذاك راه السكر glacé تا هو درتو تا هو غربلتو مع الثلاجة. انا عندك يجينا مسوس ما درناش بزاف مزيان شي يكون هكا ياك. ما نعرف انت حتى الزيت. ها انتم الخوت هذا اللي قليت فيه اللوز، ها ما بغيتش ندير الزيت بزاف. يلا خلط يلا دير الزيت. الحقيقة ياك ودير الزيت عاد تخلط اصاحبي. بلاتي ن mélanger داك السكر وداكشي. عاد ديك الساعة يلا كب الزيت وكب الزيت. يلا هانتوما شوفوا هكا كب، ما تكبش في بلاصة وحده هكاك. هانتوما الخوت شوفوا كي جا تيخلطوا زعما بحال اللي هو اللي مصايبه. الله يعطينا وجهك، راه انا اللي مصايبته. ولكن شكون اللي دار؟ تتعاوننا انت. هذوك البالات مع خويا انا يديا صغار، يديك انت كالبالات لا صغيور. وخلط ليا معاه هو خوت قال لي. المهم الخوت ها هو كما شفتوا، ها هو كي جا اللهم بارك، جا زوين. ها هو ها انتم ها جا زوين. يلا دير، يلا بقى دير السطل. هو صعب نعمرو مع شنو تتقول يجي عامر السطل ولا لا؟ يجي تبارك الله. ها انتم شفتوا كي جا الخوت وجا بنين كي دقتيه جا هو هذاك. لا هو هذاك. ها نشوف شوفوا. كنا باغيين دوك اللويزات باش نديرو هكا زعما من الفوق، دابا نشري ونزوق بهم. والله تشري شي 10 دراهم ونبسخها. ها حرقتو. وكان بيض كنت واقفة حداها وعي جيت دخلت بالزربه تحرق. ها سخونة. ها نتوما الشغل خوت، شوف شوفوا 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 سكينة حادقه ولا ما حادقاش؟ شو السفوف؟ ها انتم كاينه ولا ما كايناش حاكم؟ كاينه. شنو انت؟ ها انتم شوف تبارك الله يجي السطل عامر. يقدر يجي كثر كاع. ياك سطل وشي طاسه. ها الحل انت بالزربه سديتي. ها انتم عرفتوا جا السطل نيشان الخر. ها انتم مولفاش ندير هاد السطل كامل الخوت على وديت الولادة باش هكا ما نعرف لا درنا شي حاجة ما نعرف. دابا شنو بقى؟ نسدوه باش يزيد، حيت هو قال لك ملي كتخبيه كيزيد. وقال زي حنا ما زيدنا شوية ولا هو هذاك؟ هو هذاك. ها انتم الخوت والله تا زوين واعر جا، اقسم بالله. كي جا حاكم؟ شنو بغيتي؟ جا هو هذاك زوين، جا زوين والله. على البركة.